احنا كلنا، الناس كلها، في كل واحد عندنا ليه طباع معينة وصفات معينة في شخصيته. الطباع دي في منها الحلو وفي منها الوحش. الصفات دي لو موجودة في الشخص ده، اعرف ان انت هتشوف سواد في كل التعامل، في كل انواع التعامل مع الشخص ده. الشخصية دي الشخص الحشري او الفضولي بزيادة، يعني مش فضول عادي، لا ده فضول بزيادة. الشخص الحشري في حياتنا، ما هو لو حضرتك يعني انت من الاشخاص اللي انا بحب اتكلم معاها واحكي لها، انا كنت هاجي احكي لك واتكلم معاك. فمعنى ان انا ما جيتش حكيت لك على موقف، او جيت حكيت لك على حاجه مضايقاني، او جيت حكيت لك على حاجه فرحاني، فمعنى كده لازم تفهم ان مش انت الشخص اللي انا بحب اتكلم معاه. وتلاقيه بقى برنس في حاجات معينه كده، يعني ما بيتكسفش، ما الاحراج بالنسبه له يعني حاجه كده نادره الوجود. الشخص ده بقى بالنسبه لي يعني بيبقى هو الشخص اللي ايه، انت فرشت لي كرامتك قدامي وانا من حقي اعمل فيها اللي انا عايزه. النوع الاولاني من الناس اللي هو ما بيعرفش يكسف حد، وتلاقيه قام مبتسم ابتسامه كده يعني فيها شويه خجل على كسوف، احيانا بتبقى ابتسامه بلهاء، ويقوم مجاوبه على كل الاسئله. في طريقه تانية ان انت شويه بجاحه بقى، يعني ما انت اللي اضطريتني ان انا ابقى بجح معاك، فشويه بجاحه يعني ممكن اقول لك لا مش عايز اقول لك. طب انت مالك؟ ما انا لو عايز اقول لك كنت قلت لك. بس المشكله في ايه بقى؟ المشكله ان مش كل حد هينفع نتعامل معاه بنفس الطريقه، وان ينفع معاه ان احنا نبقى ناس بجحه. فده حله ان انت يعني ايه، تعمل فيها بقى ايه، مش من هنا، يعني اللي هو ايه، توهه، وديه وجيبه، وديه وجيبه، وديه وجيبه، خليه تايه في ملكوت ربنا كده، ما تريحوش، بس عشان ما تبقاش بجح معاه. في بقى طريقه حلوه. طريقه ايه بقى؟ ان انت تعامله بنفس سلاحه. في الغالب هو يحب يعرف تفاصيل حياة الناس، بس ما يحبش حد يعرف تفاصيله. فالشخص ده بمجرد ما انت ترجع تقلب الآية بقى وتقلب الدفة عليه وتبدأ تسأله أسئلة من نفس أسئلته، هيبدأ هو يقلق. فمن الآخر يا جماعة، أنا بيبقى بالنسبة لي الشخص الحشري اللي بيحاول يتدخل في حياتي دوت، وهي وجهات نظر ونظريات مختلفة يعني، بس هي يعني انت بتدخل في حياتي بطريقة مزعجة بالنسبة لي ويعني ومضايقاني. فالشخص اللي بيدخل في حياة شخص ده بالنسبة لي زي الشخص اللي بيضرب شخص. انت واحد قابلك في الشارع او واحدة قابلتك في الشارع، ويلا انا همسكك اضربك، مهما كان انت في كل الاحوال هتعرف لازم تدافع عن نفسك. فلما حد يعتدي عليك، مش بالضرب بقى، يعتدي عليك بان هو يخش في تفاصيل حياتك، فمعنى كده ان هو عدى حدود. الحدود ديت انت مجبر ان انت تدافع عن نفسك. ما تديش الابتسامه البلهاء اللي ملهاش لازمه، ما تدولوش انطباع انه عادي، ما تدولوش انطباع ان هو عنده حق في حاجه، لا هو ما عندوش حق في حاجه. ما تدولوش انطباع ان ده عادي ان انت تسالني سؤال زي كده. انت اعتديت عليا، مش اعتديت عليا بالضرب، لكن اعتديت عليا ان انت عديت حدود معينه خاصه جدا، يمكن تكون أسوأ من الضرب. فأنا هدافع عن نفسي بكل ما أوتيت من قوة. فخلي بالنا الناس ديت، خلي بالكوا خلي بالكوا، الناس دي لازم تطلع من حياتكم. آخر، يا ريت كل واحد فيكم يقول لي، يكتب لي كده، يقول لي هو الناس الحشرية دي بيتعامل معاها ازاي. خلينا كلنا نتعلم ونستفيد من بعض. لو عجبكم الفيديو، شير ولايك عشان يوصل لناس كتيرة قوي ما بتعرفش تتعامل مع الناس الحشرية، ادينا بنساعدهم يتعاملوا معاهم.